اللي بيهمك هلا انه صرتي متورطة بجريمة قتل. إذا بعرف كلمة طلعت من تمك بلسانك بدي قصها. هذا ملف في اسماء مشتبهين عندهم مبررات كافيه تيتخلصوا من هذا المشهد. صار وقت تخلص هالقصة بيناتنا. جاي ضب كل شيء محله. انا صار انا وانتي صار طريقنا واحد.